اليوم راح أعطيك سر من أسرار صناعة المحتوى، وكيف تقدر تصنع محتوى بطريقة صحيحة. والنقاط اللي راح أذكرها هاي النقاط اللي أنا أمشي عليها. 1. تحديد الهدف والجمهور المستهدف، حدد هدفك والجمهور اللي أنت مستهدفنه. 2. اختيار منصة المحتوى، وين راح تنزل محتواك، على أي منصة. 3. البحث والتخطيط، المواضيع اللي تتعلق بمحتواك. 4. إنشاء المحتوى، هذا دورك في الإبداع من الكلمات ومن التصوير ومن الصور ومن طريقة التواصل. 5. التفاعل مع الجمهور، وهاي نقطة مهمة جدا، كيف تتفاعل مع جمهورك، ترد عليهم في الكومنت، تعطيهم سؤال في نهاية الفيديو، لازم يكون في تواصل مع الجمهور. 6. التحليل والتحسين، حاول تحلل هذا الفيديو وتشوف كم يوم مشاهدات وتحاول تحسن فيديوهاتك اللي راح تسويها. نصيحة: ابدأ بمحتوى يعكس شغفك واهتمامك وتفاعلك مع جمهورك بصدق لتحسين النجاح المستدام.